واخا تفرشوا مازال زايدين فيه. والعيب ماشي عليهم غير هما، العيب تاع العائلة اللي تيشوفهم تيحطوا الصور ديالهم وتيخرجوا الاسرار ديالهم، تيحطوا الصور ديالهم وتيشرشموا في عباد الله. ماشي غير هكاك اخوتي، تيتخرج الاسرار من عند اقرب الناس الى هاد العائلة. للاسف الشديد وصلت المحاكم، وصلت الجلسات، وصلت بان الناس تحكموا كما تنقولوا مع وقف التنفيذ. راه كاينه غرامات وكاينه شوهه وفضائح وزيد وزيد. اذا في هذا الفيديو غنتكلموا على بعض النقط اللي ضروري خوتي ما خصنا نوضحوها المشاهد. تنتاسف المشاهد اللي تيطلع تيسب وتيعير. انا راه تنتقد وتنقول الحقيقة. انا ما يرضينيش بانني نشوف بنت بلادي تضرب في الشرف ديالها، ما يرضينيش بانني نشوف واحد الابن ولا واحد الطفل ولا واحد الطفلة تتعرضوا للتنمر من عند واحد الناس اللي هما دون المستوى، وتنتاسفوا بانكم تتصفقوا لهم. هذا اللي ما بغاش يتفهم ليا الخوت. تنشوف الناس تيصفقوا لشي وحدين تيضربوا في الاعراض ديال الوليدات وما حشمتوش، تيضربوا في الاعراض ديال الامات. اذا حنا هذا الشيء ولفنا السب والقذف وكذا وكذا، لا يهمنا الامر. حنا ما يهمنا باننا تنشوفوا العائلة عجبها الحال، واش ينتقموا بعضياتهم، واش عرفتوا علاش الخوت؟ تتشوفوا بان الاسرار ديال العائلة تتخرج والناس يتسبوا من العائلة وتيتصفقوا لهم الناس. انا راه شوفوا اخوتي، انا تنقول الحقيقة، لا يهمني لا الطرف ولا الطرف، تنقولوا الحقيقة. كنا في الانتقاد، شوف فين ولينا تنسمعوا الاعراض ديال الناس، ولا تنشوفوا الاعراض ديال الاطفال اللي هما ابرياء تيتنمروا عليهم في اليوتيوب لدرجة بانهم خرجوهم من المدرسة. تنتاسف بان المشاهد يتعرض للظلم. انا كما تنشوف هذيك السيدة شكون هي، الحاجة سالي، الحاجة عزيزه تحياتي، ما بينه وبين الخير والاحسان. تتمشي عند ديك العائلة تبغيهم، سمعنا بانها شارفه بانها خايبة، السيدة باقا صغيرة ما شاء الله ومساريه مع راسهم مفطحه مدوزه ال congé، وكاين الناس اللي ما تيتساراو ما والو دايرين كوشة وجالسين بلاصتهم. هذا الكلام ما يعجبكمش، حيت نقول الحقيقة. سمير بوحه ما تيكذبش عليكم، سمير بوحه تيقول لكم اللي كاين، كرهتو ولا بغيتو. انا تنقول الحقيقة ومرة اخرى تنقولها ونعاود نقولها. اللي خرج على القنوات بجوج، انا نديرهم بجوج، ما غاديش نقول لكم القناة الكبيرة والقناة الصغيرة، راكم عارفين شكون اللي وصلهم هاد المتاهة. ربما ادسنس كاين، ولكن كاين الشياطين اللي دخلوا بين العائلة وانتم عارفينهم شكون. حنا شوف مؤخرا عرفنا بزاف ديال الحوايج. شوفوا خوتي ما تبقاش تقلقوا، رانا تنقول تنتقد غير في اليوتيوب. انا راه لا يهمني امر، لا امر لها الطرف لا الطرف، بكل مصداقية. الله يعاون اي واحد. حنا ما تنحسدوا حد، ما تجينا غير من حد. كاين تقول ومحسادين والسيدة اسمع، انتقدت انا القناة الكبيرة، تكتبوا لي التعاليق وسير تخدم على راسك. انا الحمد لله خدام على راسي، انا الحمد لله خدام على راسي، ما خصني حتى شي خير الحمد لله. كاين الناس اللي ما عندهم ما يدار نهار كامل 60 فيديو 70 فيديو. واش انا ما نقول الحقيقة نتسمى خايب؟ mais غنطلع نقول لكم انا القناة مثلا مرات القناة المليونيه دارت ودارت ودارت، واش انا كذاب؟ لا. شنو قالوا لك؟ وراه مزوزه congé. جات وحده جاوبتها قالت لها راه مدوزه congé في الجبل في الحرارة. وفعلا سمير بوحه الحمد لله مدوز congé ديالو، تيتسار دابا حاليا. ربما نتلاقى شي واحد فيكم، ربما هادي، ولكن ما نتلاقى الناس غنتلاقاهم الحمد لله بصدر رحيب، والحمد لله بوجهي حمر، ما غاديش نتخبى على الناس بحال شي وحدين ما تيقدروش يبينوا وجههم حتى في اليوتيوب، ما بقاش يقدروا حتى وجههم ما بقاش يقدروا يشوفوا. خوتي والله ما بقى تيهمني امره. سمعوا نقول لكم عجبني الناس، والله راكم داوي خاويين. وهذا تشوف الناس شارفين اخوتي، والله الناس شرفوا. سيروا تخدموا على راسكم، سيروا قبلوا وليداتكم. راه شوف سمير بوحه راه مجوج، راه عنده مرته تيبغيها وتتبغي، وسيروا قلبوا على راسكم جهة اخرى، سيروا. انتم شارفين عليا، ابعدوا مني. واخا ما تكونوا ماشي شارفين، ما عندي ما ندير بكم، انا عندي مرتي. انا تنقول نعاود نقول سيروا تكمشوا. واش نفسكم باردة لهاد الدرجة؟ تابعين الرجال ما تحشموش. واش انتم اي راجل تقلبوا على نمرتو تدوروا ليه ما تتمرقوش؟ ونفكركم ولا سيروا بركة سيروا. اذا انا لا يهمني امركم، انا تبقى فيا الحاجة نشوف هاد العائلة هذه اللي كنا سنين وحنا كلنا قيناهم والو. وفهمتوا شي حاجة؟ واحد النقطة خصني نقولها، واحد الحاجة، انا هاد القناة ما بقاش تهمني. اول حاجة القنوات كلهم تيضربوا بالصينيه، تضربوا الصيني، ولا عرفتوا شكون تيضرب الصيني غتصدموا، والله الا غتصدموا. ولا داعي باش لا داعي كاع اللي تيهضر في هذا الموضوع قناة ما طالعاش. وتسائلوا علاش، لماذا؟ ايوا فيقوا. فيقوا لا تدافعوا، تتكبوا الماء في الرمله. والله الا تتكبوا الماء في الرمله، بالله العلي العظيم. والله لا طلعتوا، بالله مع هذا، والله لا طلعتوا وانتم عارفينهم، ما تيبغيو حتى شي واحد يطلع. صافي سالينا. هذا message لدوك الناس اللي تيسبوا فينا. انتم عارفين دوك الناس راه ما تيبغيو حتى واحد يطلع، وانتم قلتوا لنا فمكم، قلتوا لي بان دوك الناس محسادين غير ما تيبغيو حتى شي واحد يطلع. لا ما تحكوش، ما تعطيوش الريحة ياك، وحكيهم. انا ما عندك ما تحكوا فيا، انا هانيه قشبتي واسعة وما تنتفرج فيكم، حيت لاش لا يهمني امركم. اذا خوتي خواتاتي، مؤخرا لاحظ كانت عده احداث، تكلمنا على بزاف بزاف على القناة الكبيره، القناة الصغيره، وقلنا بحقيقة وما بقيت نقولها او نقولها بكل شفافيه. القناة الصغيرة تتحاول بشتى الطرق بان دير محتوى. انا لا يهمني الشخصية ديالهم في الواقع ديالو، لا يهمني. انا تيهمني نشوف فيديوهات، يشري ديور ولا ما يشريش ديور، يعيش ولا ما يعيش. ربما نشوف فيديو ما عجبني شي حاجة نقول له دير هكا، علاش درتي هكا؟ شي حوايج اخرين بعيدين عليا كل البعد. الصراحة نقول، انا نعاود نقولها واعتذر لجميع الناس والله العظيم من القلب، بانني ربما واحد النهار مسيت شي واحد بشي حاجة ماشي هي هذيك. ربما جروني شي ناس كما تجروا المشاهدين، جرينا خوتي، واستسمح منكم جميعا والله العظيم، واستسمح حتى للمشاهد اللي تسب سبابنا حنا، سب سبابنا حنا. لا داعي لذيك الاسماء باش ما ننسى شي واحد. تحياتي لجميع المشاهدين. كاين الناس اللي باقيين يثيقوا فينا، كاين الناس اللي فقدوا الثقه، باش نكونوا حقانيين. كاين الناس اللي فقدوا الثقة نهائيا، كاين اللي تيقول لك قلبتي الفيسه. حنا ما قلبناش الفيسه، ماشي على سمير، حتى المشاهدين تحياتي لهم. المشاهدين تيتفرجوا، المشاهدين بغاو المحتوى، ما بغاوش السب والقذف. المشاهدين ما بغاوش باك امك، المشاهدين بغاو شي حاجة اللي هي زوينه. اما جينا ننتقدوا الانتقاد اللي هو النيت، راه القناة الكبيرة راه فيها بزاف شي حوايج داروهم اخرين ما داروهمش اخرين، باش تكونوا حقانيين. ما بقاش تكذبوا على راسكم، ما تبقاش تكذبوا على راسكم. كلنا كلنا حيدوها صافي الشطابه. حيت علاش؟ حيت العائلة تفرشات. راكم شي خو مول القناة الكبيرة شنو داير؟ شوها شوها فضيحة بكلاكين. وانا تتبان المصداقية ديال سمير بوحه. شحال مرة قلت لكم راه جلس من الخدمه، شحال هادي باش فتحت القناه، قلت لكم جلس من الخدمة وعرفت شكون اللي فتح القناه. حيدوا المشهور مشهوره، حيدوا المشهور مشهوره. راه دايرة بوم بوم، راه مول الزيت راه تيقلب، كانوا شي ايام تيقلب صيفطات اختي يقلب، وطلعوا كذبوني. صيفطاتك خصك تقلب، قلبتي وقلبتي وما عرفتيش، شكيتي في شي ناس وما عرفتيش، وانا عارف شكون. للاسف الشديد غتصدم وغتصدموا شكون اللي فتح لهم القناه، رغم ان الامر لا يهمنا. دخلوا بالمرض، دخلوا بالبنت، دخلوا تيبكيو على الناس، تيستعطفوا الناس. دابا قلبوها سعايه على العلالي، البينكا موجوده. قال لك لا حنا فلوس ما قصناهمش كذا. سيروا الله يمسخكم، سيروا الله يمسخكم. شوفوا غير امكم كي ولات، طلع على السكر كي ولات حالتها حاله. فين هي ديك الشوفه اللي كنا تنشوفوا فيها السيده؟ فين هي؟ فين هي الشوفه اللي تنشوفوا خالتي؟ ما بقاتش صافي. العائلة تمرمدنا، شكون مرمده؟ خوها ومرات خوها، مرات خوها اللي من قبل. وما كذبش عليكم باش قلت لكم الرياشه فعلا كانت رياش، ما كذبش عليكم باش قلت لكم جرات على خالتي، فعلا جرات على خالتي. طلعوا كذبوني، راه الحقيقة ديالها راه واضحه. شوفوا كيفاش قلبات على خوها، باينة فيها في وجه شريره. واش نكذبوا؟ واش الشر باين على وجههم؟ والخوت وفيقوا معنا شويه، دخلنا عليكم بالله. واش هذاك محتوى؟ واش هذاك محتوى؟ حنا دابا نقولوا الحقيقه، حنا ما تنحسدوا حد. علاش غنحسد؟ اش غنحسد واحد انا تيدير كيف؟ دابا دخلنا لكم نهضروا بنيتكم. غنحسد انا واحد مقزب ليا تيبقى سليبو تيبان حاشاكم، تيلبس الفوقي وسليب تيبقى يبين سليبو وتيبين فخادو. غنحسد واحد انا تيصب الكواش قدام الناس؟ واش تهضروا بنيتكم؟ واش نحسد واحد تيخدم مرتو؟ فيقوا معنا شوية الله يرحم بوالدين. راه من الفوق يكون انتقاد بناء، راه اللي تحط كما تنقولوا غنحطوا النقاط على الحروف بكل شفافيه. اللي بغانا مرحبا، اللي ما بغاناش الشغل هذاك لا يهمنا امرهم. انا في مواقع التواصل الاجتماعي تنتكلم بحالي بحال سائر الناس. ما الكلام ديال سمير بوحه تيضركم بزاف. سمير بوحه رقم صعيب عليكم، ما حيت يقول الحقيقة للمشاهد، حيت اكتشفنا بزاف ديال الحوايج فيه خص المشاهد خصو يعرفهم، خصو يعرف بانكم كذبتوا على المشاهدين، بانكم استحمرتوا بزاف ديال الحوايج، بانكم استحمرتوا القنوات المنتقده ومضيموا من هاد الناس، هاد الناس اللي تطلع لهم معظومه. والله ما تتحملوهم وتا هما ما تيحملوكمش. هذه حقيقه. كاين اللي ما تيبغيش هاد الكلام. واش شنو بغيتو نبقى نمسحوا الكابا سنين وانتم تدافعوا على هاد الناس؟ ما عقلوش عليكم، بالعكس شجعوا الناس يسبوكم ويعيروكم. واش هادشي غنسكتوا عليه؟ واش نتوما بعقلكم؟ شنو تعطينا فلان ولا فلانه؟ عطي الله سبحانه وتعالى. حنا في المواقع. هما خدامين على راسهم، حنا خدامين على راسنا، كله بطريقته. كاين اللي تيخدم بمرتو، كاين اللي تيخدم خوتي تحياتي، والله العظيم انا نقول لكم شنو كاين. اذا خوتي خواتاتي تحياتي لكم، باش ما نطولش عليكم الفيديو، ربما تكلمت بزاف في الفيديو، تخشعت. استسمح منكم بقيت ندير الفيديوهات، ترك الفيديوهات ما تيطلعوش، ربما كلشي على سفر. الحمد لله حتى حنا مسافرين. كما قلت لكم في الاول الفيديو، ربما نتلاقى شي واحد طنجه، ربما نتلاقى شي واحد مرجي، ربما في الشاون. المهم تنهضر على المناطق الشمالية حاليا لان متواجد فيها والله العظيم. تحياتي للناس زوين كلكم، ما شاء الله عليكم، الله يسهل عليكم اسم اسم، تنحبكم لله. وباقي تنقول نقولها، تنتقدوا فقط في المواقع. وسمعتوا شي كلمة ديال العيب في هذا الفيديو، حنا تنتكلموا في الكلام اللي هو معقول. الخوت وطلعوا كذبونا، ماشي طلعوا تسبوا في عباد الله. والسبه انتم عندكم شي حاجة زعما، انتم سبوا حنا نسجلوا، ومن بعد زيد واش غتقول لمولاكم؟ غتقول لكم كنا خدامين لا في اليوتيوب؟ لا ماشي اليوتيوب، راكم تحطوا الصور ديال الناس وتسبوا في عباد الله. ودابا تنتاسف تحطوا الصور ديال الام ديال القناة من تسبوا في عباد الله، يا اسف عليكم. اما بالنسبة للقنوات راكم عارفين شكون تيضربكم، بقاش تكذبوا على الناس، انتم عارفين شكون تيعطيكم وما تقدروش تقولوا للمشاهد الحقيقة. لا نتحداكم قدام الناس، طلعوا قولوا للناس شكون اللي تضربكم. والله ما تقدروا، بالله تلصقوا في سمير حليقي. حليقي لما خدم، لما درت لكم فيديو ما تبقاو ما تخدموا. حلاقي لما درش ال live والله ما تخدموا بالرب. وانا تنقولوا وانا متاكد من هذا الكلام هذا، تيخليكم الحلايقي تتبقاو غير تدوروا. الحلايقي راه تيتخلص الحلقة، اجي يكون حلايقي ولا وسيروا جامع فينا وكون حلايقي، والله ما كانت عندك الرخصة لا طفرتي. اذا خوتي خواتاتي تحياتي لكم، استسمح منكم جميعا، وقلنا نديروا معكم فيديو، هادشي اللي كاين، وتحياتي.